الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أفلم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا نفورا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لمسمتم خشية الإنفاق وقال الإنسان قدورا أفلم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لمسكتم خشية الإنفاق وقال الإنسان قدورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. یہ آیت مقدسہ جن احباب نے سنی ہے ان تمام پر سجدہ تلاوت جو ہے وہ واجب ہوا ہے. جہاں جہاں سے سننے والے دیکھنے والے ہیں ان تمام دوستوں کو چاہیے کہ سجدہ تلاوت قرآن ضرور فرمائیں. قل ادعوا اللہ بدعوا الرحمن ایما تدعوا فله الاسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ سورہ بنی اسرائیل مکمل ہوئی ہے. میں تمام دوستوں کے لیے جتنے بھی دوست احباب دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان تمام دوستوں کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کا قرآن پڑھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. میرے لیے میرے اہل و عیال آبا و اجداد کے لیے اس قرآن کی تلاوت کو بخشش کا سامان بنائے. آپ سب کے لیے آپ سب کے اہل و عیال آبا و اجداد کے لیے بھی بخشش کا سامان بنائے. اسی چینل کے ساتھ جڑے رہیے محبتوں کے ساتھ عقیدتوں کے ساتھ. الحمدللہ 15واں پارہ اللہ کے فضل و کرم سے آدھا پارہ ہو چکا ہے بلکہ آدھے پارے سے بھی ایک رکوع اوپر ہو چکا ہے. کل انشاءاللہ الرحمن سورۃ الکہف کی تلاوت سے آغاز کریں گے. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب کو اسی طرح قرآن کریم کی محبت کو اپناتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العالمین اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے عالم اسلام کی خیر فرمائے. کل تک کے لیے بندہ ناچیز محمد عبدالستار نوری حنفی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.